السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. فيديو جديد. اليوم غادي نخدم معكم واحد ليكزيرسيس دائما في هذا ليكزيرسيس هذا في السيستيم اسيرفي. دونك جو بونس راه كاين في شي اكزامان ديال الالكترونيك. دونك كما كتشوفوا هنايا انا حاولت ما امكن خديت تمرين من الانترنت وكتبته هنايا عندي في الورقه حيت ما عنديش في الوراق. دونك كما كتشوفوا هنايا عندنا exercice 2 هو commande à service de vitesse. Donc نقراو التمرين. On considère la commande de vitesse décrite pour son schéma fonctionnel suivant. هذه هي الشيما ديالنا. كما كتشوفوا عندنا هنايا واحد البوتونسيوميتري دو كوموند، عندنا لامبليفيكاتور، عندنا واحد لو موتور وهذه لا شين دو روتور. دونك وعندنا هنايا دي بارامتر ديال او دو بي سي لونطري اللي قلنا يعني او ايبسيلون او اي بي و اوميغا دو بي هنايا، وهنا واحد كا جي واحد كا الفا او ار دو بي. دونك غادي نقراو لي كيسيون. Première question, déterminer la fonction de transfert de système en boucle ouverte. Il y a T de P est égal à ER de P sur epsilon de P. Et sa fonction de transfert en boucle fermée, il y a H de P égale à epsilon de P sur E de P. Donc, la question, c'est la fonction de transfert en boucle ouverte. Donc, la première question, il y a la fonction de transfert en boucle ouverte, il y a T de P égale ER égale à ER de P sur epsilon de P. Il y a la fonction de transfert ديالنا. دونك غادي ناخذوا هاد الفيغور هذا هو من غادي نجبدوا لا فونكسيون دو ترانسفير. دونك اول حاجه غادي نبداو هي بهاد او ار. هاد او ار هادي اش كتساوي لنا هنايا في ليكزيرسيس؟ كتساوي او ار كتساوي لنا هي كا جي فوا اوميغا، هادي ديال لا شين دو روتور. دونك غادي نكتبوا هنايا او ار de P égale KG fois oméga de P. مزيان هكا هي هادي ER كتساوي هي KG fois طونسيون ديال السورتي في هاد فلو سورتي، دونك هي اوميغا دو بي. دونك كتكون عندنا هي هادي. دونك كما كتشوفوا في هاد ER كتساوي هي KG fois اوميغا. دونك خاصني ان هاد اوميغا هادي دائما غادي نرجع لا فيغور ديالي هي فاش غادي نجبدها. اوميغا هنايا اش كتساوي لنا هنايا؟ هي او بي فوا هادي فوا كا ام سو 1 بلس ار ام فوا بي. دونك غادي نكتبوها هنا اوميغا دو بي ايغال بلاتي باش تبان مزيان اوميغا دو بي ايغال او دو بي فوا داك ليكسبرسيون اللي هو كا ام سور 1 plus Rm fois P. مزيان هذه هي لا دوزيام اكسبرسيون. دونك كما كتشوفوا في اوميغا عندنا عاوتاني او بي نخرجوها حتى هي من لا فيغور. دونك او بي هي هذه هاد او بي اش كتساوي؟ هي ايبسيلون دو بي فوا كا الفا. دونك غنكتبوا هنايا او دو بي ايغال ايبسيلون دو بي فوا كا الفا. هادو هما لي 3 اكسبرسيون خرجتهم غير من سيستيم اسيرفي. مزيان. دونك دابا اش غادي نديرو؟ غنرجعوا لهادي غنعوضوا فيها اوميغا ونعوضوا او دي بي هنايا ونخرجوا ليكسبرسيون ديالنا. مزيان. دونك اول حاجه اش غادي نديرو؟ عندنا اوميغا دو بي هادي اش كتساوي؟ نبداو بهادي نعوضوا فيها هاد او بي. او بي شنو هي هادي؟ هي ايبسيلون دو بي فوا كا الفا fois Km sur 1 plus Rm fois P. مزيان. دونك دابا واحد لقينا اوميغا غنرجعو نعوضوها في هاد او ار دو كا جي، نعوضو اوميغا هنايا. الوغ هكا او ار دو بي كتساوي لينا هي كا جي فوا في هادي كامله فوا ايبسيلون دو بي فوا كا الفا fois Km sur 1 plus Rm fois P. Ça marche. هذه هي l'expression ديال ER de P. دونك حنايا علاش كنقلبوا على
لا فونكسيون دو ترانسفير ديالنا هي او ار على ايبسيلون. دونك دابا عندنا كلشي هنايا او ار وعندنا ايبسيلون، دونك غنردو غير لهنايا. دونك امبليك او ار دو بي ايغال سور ايبسيلون دو بي ايغال هي كا جي فوا كا الفا فوا كا ام سور 1 بلس ار ام فوا بي. هذه هي لا فونكسيون دو ترانسفير ديالنا. نتمنى تكونوا فهمتوا لا ميثود راه سامبل. دابا غادي نشوفوا لا كيسيون لا فونكسيون دو ترانسفير اخرى. دونك دابا غادي نشوفوا لا دوزيام فونكسيون دو ترانسفير هي هذه. هي غنشوفوا هذه. دونك غادي نديرو اش دو بي اللي كتساوي هنا اوميغا، نعاودها ماشي مشكل، اوميغا على او دو بي. هذه اش كتساوي؟ غادي ندخلو هنايا واحد جوج لي بارامتر اوميغا دو بي سور، غندخلو هنايا او ار دو بي ونضربو عليها بحال ما درنا والو، يمكن تختزل بها بحال درتي هكا تعطيك بحال ما كايناش. وغادي ندخلو عاوتاني ايبسيلون دو بي فوا ايبسيلون دو بي على او دو بي. مزيان الا اختزلنا هذه مع هذه وهذه مع هذه بحال ما درنا والو. دونك دابا غادي نمشيو نقلبوا على شاك تيرم اش كيساوي. دونك نبداو باوميغا سور او ار. دونك شنو اول وحده خرجتها قبيله في ليكزيرسيس هنايا كانت هي هذه او ار دو بي كتساوي هي كا جي فوا اوميغا. دونك هي مناش غادي نخرجوا ديك او ار سور اوميغا اللي طالبين لينا. دونك لقينا اول وحده لقيناها هي او ار دو بي ايغال كا جي فوا اوميغا دو بي. الوغ علاش كنقلبوا حنايا؟ كنقلبوا على اوميغا دو بي سور او ار دو بي اش كتساوي لنا هي 1 سور كا جي. دونك هي وحده لقيناها. دابا غادي نشوفوا لا دوزيام اللي هي او ار سور ايبسيلون اللي هي لا فونكسيون دو ترانسفير اللي حسبنا في الاول راه ديجا تروفي. دونك غادي نديرو هنايا هكا او ار دو بي سور ايبسيلون دو بي ديجا تروفي هادي ايغال لقينا فيها كا الفا فوا كا جي فوا كا ام سور 1 بلس ار ام فوا بي. هادشي اللي لقينا فيها. هذا هو لا دوزيام تيرم لقيناه. دونك دابا بقى لينا لا تروازيام تيرم اللي هو ايبسيلون دو بي سور او دو بي. دونك دابا ركزوا معايا اش غادي ندير. هنايا لا تروازيام عندنا هنايا في السيستيم ديالنا عندنايا او بي كتساوي هي ايبسيلون زائد او ار دو بي. مزيان. دونك غنديروها هنا او دو بي ايغال ايبسيلون دو بي زائد او ار دو بي. مزيان. هنايا غادي نعمل بايبسيلون دو بي عامل لي 1 زائد او ار دو بي سور ايبسيلون دو بي. هذه هي او دو بي. مزيان. علاش كنقلبوا حنايا؟ كنقلبوا على ايبسيلون على سور او دو بي. دونك اش غادي نديرو هنايا؟ عندنا او دو بي سور ايبسيلون دو بي اكوا ايغال هي 1 بلس او ار دو بي سور ايبسيلون دو بي. مزيان. ولكن حنايا في ليكسبرسيون عندنا هي ايبسيلون دو بي على او دو بي، دونك غتكون في المقلوب. دونك غنديرو هنايا الوغ ايبسيلون دو بي سور او دو بي كتساوي هي 1 على 1 زائد او ار دو بي سور ايبسيلون دو بي. هادي راه لقيناها ديجا، هي لا فونكسيون دو ترانسفير الاولى اللي بغيتو تعوضوها. دونك فينالمون كنجيو نديرو اش دو بي ايغال كل تيرم كنعوضو. لقينا دابا لي تيرم ب 3، كل تيرم غادي نعوضوه بالاكسبرسيون ديالو. دونك ليكسبرسيون الاول اللي هو
oméga de P sur ER de P لقيناه هو 1 sur 4G donc 1 sur 4G fois ER sur epsilon راه هي السؤال الاول هي 4G fois K alpha fois KM sur 1 plus RM fois P fois la deuxième expression اللي لقيناها هي 1 على 1 زائد ER de P sur epsilon de P. مزيان هذه هي l'expression ديال la fonction de transfert ديال la question de اللي طالبين لينا. المهم هذا هو الجواب ديال هذا ليكزيرسيس هذا. دونك ماشي مشكل انكم تخدموه او كاو تحط ولا يقدر يتحط ولا ما يتحطش. المهم غير خدموه الواحد يخدمو ويقدر يلقاه في ليكزامان يجيب لي نوط ديالو علاش لا. المهم نتمنى تكونوا فهمتوا. ما تنساوش ديما لايك وتابوناو في لاشين باش يوصلكم الجديد. المهم نتمنى تكونوا فهمتوا. بون كوراج، الله يسر لكم الامور، الله يعاونكم. ميرسي.